مستقبل اليوتيوب العراقي. السلام عليكم، جبت لكم اربع YouTubers حيث ما يقال عنهم مستقبل اليوتيوب العراقي ان شاء الله. نبدي لكم من المستوى العفو، من الاول للرابع. المهم، الاول بن احمد، YouTuber حيث ما يقال عليه مستقبل اليوتيوب العراقي بجدارة، يعني مونتاج 1 على 1، فيديوهات كمحتوى فيديو 1 على 1، او افكار فيديو 1 على 1، شي تريده 1 على 1، محتوى يعني فد شي رائع، ومقابلات مع ال YouTubers. ابو عطوان الظاهر ما يكون المقطع هذا. محتوى فد شي، تلقون رابط قناته بالوصف. راح اعطيكم نبذة عن احد مقاطع. كلش مرتاح وفرحان وانا دا اسوي هذا المقطع، لان حرفيا حل كلش رهيب من بيكاتشو، فراح اشرح لكم الشيء اللي كان يقصده بيكاتشو، شنو كان يريد من عندنا. يعني يحكي لك عن ال gaming موجود، عن مثلا مش ايش اقول لكم، ما اريد احرق لكم. اني طبوا على قناته وتشوفون الاربع قنوات، تلقاهم بالوصف. المهم يا اصدقائي، ال YouTuber الثاني احمد جوست، YouTuber بالنسبه يحكي عن ال gaming وعن ومحتوى عنده فد شيء، ما احرق لكم اي محتوى، طبون انتم مشاهدون المحتوى افضل لكم. المهم، احمد جوست ال YouTuber الثاني عنده. المهم، ال YouTuber الثالث علي بارتي. بويا هذا الشيء يقدم لكم العاب ويقدم لكم محتوى فد شيء، عنده سلاسل العاب كماينكرافت، هواي سلاسل العاب، والافضل انتم تروحون تشوفوها، ما احرق لكم اني. وال YouTuber الرابع والاخير من الجزء الاول عن القناص، محتوى فد شي، مونتاج جيد، محتوى عن الالعاب تلقون عنده، عن ال comics DC مارفل تلقون عنده، عن الانمي تلقون عنده، ايش تردون موجود عنده. وايضا يدعم الطاقات الشبابيه كقنوات شبابيه كان يدعمها، وحاليا يعني بعد اذا تجي مثلا تريد انت وشاف محتواك على الاعتماد يدعمك. المهم، لا تنسون like والاشتراك، وفي الله بشغلانه مالكم غرض.